رح نحكي اليوم عن الشكر. ما أجمل الشكر! في ترنيمة بتقول أشكر ربك على كل اللي عندك، علشان يلي عندك حلم كبير لناس كتير. طلع من حولك واشكر الله على المكان يلي بتنام فيه، على التياب يلي عندك، على أهلك، إخواتك، أصدقائك، وعلى الصحة. ولو في أمور ما عندك إياها من يلي ذكرتن، بس في أمور غيرها أنت بتملكها، خد وقت واشكر الله عليها.